والله جلد أبغى جلد الساعة بقول شنو بقى وصل كده كلام برا صاحبي. أهم موضوع شنو قال والله يريح لك. كلام عن حرب ولا شنو؟ لا يا خالد شنو يا زول دايرين نعيش. هذول دقين بس كلام الحي شنو يا صاحبي عارف تعمل لك غلط. ها والله إننا لو اسمه دايرين له كده. الناس دراسة السنة وكده يا صاحبي. أي والله والله لازم. ده تمش ده تمش لا أمشي أي ما تمشي أنا أمشي أغير جو لازم يا صاحبي معقولة. قالوا الرسول 30 والله يا صاحبي. يا أخي 30 بس 30 دي تلعبوا يا صاحبي 30 ألف وبس 30 بس 30 ألف وبس 30 ألف تعيش نفسك يا زول معقولة يا صاحبي معقولة 30 ألف أمشي بحاجة لنسبتكم قال فلوس يا زول 30 ألف دول والله تعيش نفسك البلد كيف يا شنو يا زول تغير جو والله يا صاحبي لكن قالوا أي زول يجي مع حبيبته يا صاحبي. كمان لو حبيبة والله يا صاحبي. هاي ما يقدر يجي مع حبيبتي معقولة تمشي أنت شو ده كده أصبح تمشي فساد يا لما صاحبي سنجل. أصبح فساد تمشي حبيبتك كيف يعني لما يشارك كم أساس عشرت لكن والله يا صاحبي أنا ما عندي يا صاحبي. برنامج شنو ما عندك القوة؟ والله انت يا صاحبي. مقضية يا صاحبي يا معقولة جيب لنا لقاي كمان انت اقعد جيب هنا لنا لقاي منين يا أخي الله يقدر الله يا صاحبي والله يا أخي يا معقول يا صاحبي إني يا بس. لقاي شنو يا تسمع لقاي يا دوم أنا شوف جاتي كمان اتصل خليها والله خليها يجزاك. نكمل باقي البرنامج. والله تمام الحمد لله دار اقول لك والله عندنا رحلة طالعين لراس السنة اي والله والله انا دفعت القروش وظبطت الوضع مع الفريقين ما عندنا اي حاجة مع الشباب قال اي زول دار يمشي اللي يجيب معه حبيبي قال كيف يعني ما بتقدري تمشي معي اخوك يا زولا اخوك انت نحن كم مرة قاعد نتلاقى نقول لها اخوك بس بقت على الدورة دي انت خايفة من اخوك يا زولا عليك الله مالك يا اخي هاي طيب مالك من البداية لكن عندي كلام دار اقوله لك عندي والله يا صاحبي عبد الله بتعرفي صح؟ هاي والله والزول ده ما عنده حبيبه ونحن شرطنا الاول انت لو ماشي معنا الرحله دي الا تمشي معك حبيبتك يعني شنو انت الا تشوفي واحده من صحباتك دي لكن بشرط تكون قرض هاي خلاص مقضيه خلاص تمام يا الله 100% يا صاحبي كده يتحل معقول حفلة تمشي في صالة ومع الناس مع الناس تجمع في صالة كمان صالة مقفولة هاي صارت مقفوله تمشي تفسد يا أخي معقولة يا صاحبي يا أخي معقولة والله أنا كنت والله مفتكركم ناس أصليين وبتاع يا أخي معقولة يا أخي تمشي مع الناس في صالة يا أخي أنت اتخيل إنه شنو أنت مشيت الصالة جوا هناك لقيت أختك وخذ منه أختك أنت ذاتك لقيتها جوا مع الناس الله بطلع 60 بضعه ما عندنا الموضوع ولا شنو طيب أنت ما تقبل بأختك كيف تقبل بغزال يا زلمة كيف انت تقبل باختك تقبل بغزال كيف انت ما زي ما انت تعمل في اخوات ناس بيعملوا في اختك زينا تخيل ان مشيت لقيتها قدامك قاعده تتأن كمان بحرق الصاله كلها والله تهريقها هاو ناس التانيين ده ذنبهم شنو؟ والله يحرق الصاله بينا اساسا يا اخي وانت تقول لا ما تخاف من اخوك كيف ما تخاف من اخوه يا زلمه؟ كيف ما تخاف من اخوه؟ انت امن غير اخوه دي اصلا انت امن يا اخي اقسم بالله انت والله بالغت يا صاحبي ها يا اخي لا انت جبت يا واس جبت الهارب دول ناس مدني ناس خلطوم دول الناس كلهم طلعوا انت ما تقولش 30 علي ما تقول له ده 30 علي ما تقول له ده ما تلموه انت لو جبت 30 ولا جاب 30 ما جبت 30 والزول الثاني جاب 30 ده بطلع كم؟ مش بطلع كثيرا الحين بدل ما نمشي نلعب في حفله وبتاع نمشي نفس السايد حاسس نمشي نشتري ان شاء الله بطاطين سايد ولا لحافات ولا اي مصيبه زمان نجيب لنا الناس دي نديم يا اخي كمان لما تقول لي حفله ب 30 بسيطه يا اخي كلامكم ده والله ما صحيح كلام والله ما صح يا اقسم بالله انا والله متلقيتكم ناس كويسين ناس عاقلين وواعيين ناس على الاقل في الهرب ده نساعد الناس دي لكن انتوا والله بتلقيتكم اقسم بالله ما بنمشي لقدام عديد والله يا اخي حفله شنو بس على شنو يا زول قال والله صح نحن مع بعض يا اخي اقسم بالله كلامكم ده ما صح يا اخي والله انا والله ده انا معاكم زاد يا اخي والله زاكتين زاد عجيب يا كده صاحبي يا اخي لا ماشي يا معقول يا والله ما صحيح بعد ما الشغلة دي نخليها لأن الشغلة دي ما نعمل والله حسي كلام بيكو ده والله صحيح كلام هذول يكسر حنكم هذول الرحلة بتاع شنو يا هذول نكسر حنكم هذول صحيح كلام كويس يا